سبحان من جعل النكاح سكينة سبحان خالقنا من الأطيان إن النكاح متاعنا دون المراء في هذه الدنيا يا إخواني بئس الفتى رفض النكاح تبتلا ويقول إني كاره النسوان يا صاحكم معها كمثل نبينا واغفر لا في العيب والنقصان يا صاحي أطعمها فذاك محتم وحفظ ديانتها من الأدران الله بارك فيكما وعليكما بالخير والحسنى مع الولدان ثم الصلاة مع السلام على النبي خير البرية أحمد العدنان متفاعل متفاعل